عن عمرو بن ميمون رضي الله عنه أنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم: من قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير 10 مرات كان كمن أعتق 4 أنفس من ولد إسماعيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معنا برضه تكييف ميديا اهوت نعمل له صيانة. المشكلة انه ما بيبرد. اتصل بيها العميل، جيت لقيت الوحدة الداخلية شغالة فانا، لكن فوق هنا مش شغال. نفتح ونفحص مع بعض ونشوف ايه المشكلة. عليكم بسيطة ان شاء الله. بسم الله. الان بعد ما فتحت اشتغلت معايا المروحة. الكمبرسور بيزن، بص بيزن، بيسحب امبير اهوت وما بيقدر يقوم. ان شاء الله مشكلة بسيطة نغير له الايه الكباستور باذن الله. جبت الكباستور الجديد وده الكباستور القديم 40 يو اف، لازم تغيره بنفس القيمة. انا جبت الكباستور الجديد اهوت بس 3 خطوط. طبعا في خط الفان ده ما هستخدمه، يعني هو هستخدم الخطين ده وده اللي هو سي وهرم. منتظر اشوف سحب التيار هيكون عامل ازاي، ان شاء الله يشتغل ويكون تمام باذن الله. دلوقتي انا غيرت الكباستور خلاص وده القديم اهوت. منتظر بقى ايه التكييف يشتغل واشوف معاه ان شاء الله سحب التيار هيكون. يا شباب الحمد لله اشتغل معايا التكييف اهوت، ده الامبير بتاعه الحمد لله. الكباستور تغييره طبعا بيغير الكباستور بنفس القيمة، لكن الكباستور القديم والجديد بنفس القيمة. عايز اقول لكم على طبعا انا كنت جايب واحد معايا اكبر قيمة علشان الكمبرسور يكون راكن شوية مش قادر يقوم، اعمل بيه يعني ايه، اعمل بيه ستارت زي الستارت كيت كده. بس الحمد لله اشتغل معايا. ونشوفوا التبريد عامل ايه. الحمد لله التبريد كويس والراجع برضو بارد واليوم موجود. طبعا انا مش عايز اقول لكم ان ده 14 امبير في التي 3، 14 امبير. طبعا في التي 1 عادي يعني ان شاء الله بيكون ايه 9 10 8، هو 8 ونص. طبعا بيزيد كمان شوية على حسب الاستخدام، هو لسه بادئ في الغرفة. الحمد لله كده. دي كانت الشغلانة بتاعت النهاردة. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يوفقكم لما يحبه ويرضى ويشرح صدوركم إن شاء الله، وتكون المعلومة أفادتكم جميعا إن شاء الله. وأسأل الله العظيم أن يجعلها في ميزان حسناتكم جميعا وفي ميزان حسنات اللي شيرها ويعمل لها شير وغيره يستفيد منها، وميزان حسنات أبويا وأمي يغفر لهم ويرحمهم كما ربياني صغيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.